ياسر مهم في Untitled باش نحكيو عليها، اللي مهم ياسر اللي انا ارتحت نفسانيا برشا باش نجمت نخدم عبد متقلق نفسانيا ياسر، sinon راهو برشا راني تعبت ياسر برشا. انا d'ailleurs معناتها يعطيكم الصحة انت ولبنى ومروه فرجاني، مروه فرجاني l'assistante ولبنى مليكه، لا لبنى مليكة voilà، وغيث و l'équipe الكلهم ياسر ياسر من l'audition. مروه elle était bienveillante، قالت لي راهو ناديه لازمني نقول لك راهو ال projet هذايا، ساعة سالتني علاش تحب تعملوا السؤالات الكل، بعد قالت لي راهو يلزمني نقول لك راهو projet ياسر كاسح وال propos صعيب على الاخر، psychologiquement faudra se protéger، faudra te protéger، سامحني. donc هذاك الكلام كله عجبني نتاع حد اللي يخمم على ال bien-être نتاعي قبل كل شيء. انا معناتها ça y est عجبني على الاخر ال projet، mais زاد فرحت بال expérience نتاع l'audition. قلت بعد تكلمني ما تكلمنيش. بعد بعثت لي mail، هي بعثت لي mail وانا كلمت psychothérapeute.